ديفا، bien joué ديفا. ديفا راه حامله. انا بسم الله، انت واجد. هادو طريق، هادي الهبيله، هي الهبيله، كولي الهبيله. هادو طريفات ديال العنقره. هادي الركبه، هاي شتي الركبه، نعم. مسكينه ضارة حامله يا. حامله. هانت الطريفات ديال الكبده. الصراحة تكوني. هذا راه خصو يتخاد فيه القرار اخويا. هانت والله الا عظيم وما نكذب عليك، الا هادو طريفات ديال العنقره. هذا المفصل ديال الركبه. الله الله. ها هما جوج مفاصل ديال الركبه. وانت. وانا اخويا. قال لك انتم. اسمع و وديفا. والجزائر. والعام. انتم كتنوضوا كتبداو تسبوا في سيادكم. انتم شو الكلبة عندي اش كتاكل، تبارك الله، رزقها رزقها. ها هي هادو طريفات ديال العنقره، العنقره الشيخ طريفات. فين العنقره؟ فين؟ ها هادو كاع طريفات، هادو كاملين طريفات ديال العنقره. تبارك الله. تامون الخير. دابا راها باش كتحلي، ها الكروكيت ديالها باش كتحلي. شوفوا الجزائر، تصنتوا اليوم المرتزقه، كنتوها مدينة توليتو تتوما دوله. وهادو هو هادشي كيرجع الفضل لسيدنا الله يرحمه ويسالي عليه دقه القبور، محمد الخامس والحسن الثاني. يعني جيتو حتى الحرب الرمال وبان عيبكم، ساعة خديتو الشحط. المهم ما عليناش، ما يبقاش فينا الحال. حنا منين وصلنا لهذا الوقت ولقينا اننا جدودنا سلخوكم في خمسة المرات، في خمسة الحروب اللي بيناتنا كلهم سلخوكم فيها. الحمد لله، هذا شرف لينا. بالنسبة اللي كتنوضوا كتبداو تسبوا فينا، راه اللي مسيرينكم، راه خاصك تعرفوا راه كلشي دعاره. ولد تبون، بنت تبون ماها القهوة حامله مع المستشار ديالو ديال باها في قصر المراديه. شنقريح البوال، تحياتي بابا شعيب، الله يخلي ليه صحته. يعني ولدو تزوج به داك سيباستيان، يعني ولد اعلى رتبه عندكم ديال l'armée، يعني ولدو مثلي وتزوج به واحد سيباستيان وراه عايش معاه في فرنسا. تريكت قوم لوط، شو اللي مسيرينكم. المهم هذه رسالة باغي نوجهها، هذا مقدمه، هذه رسالة باغي نوجهها للخوانه، الخونة اللي كيبغيو يبداو يقلبوا على المشاكل مع البلاد. حنا دولة الأمن والأمان والاستقرار. كتشوفوا هاد المحافل الجاية، كتشوفوا هاد الشيء هذا كتبداو. المهم آخر حاجة وقعات راك شفتوا، يعني تحية للمديرية العامة للأمن الوطني، وتحية للمديرية العامة لمراقبة التراب الوطني، تحية للسي عبد اللطيف الحموشي وجميع الألوان الأمنية. يعني شفتوا آخر حاجة، يعني هاد المسألة ديال حد السوالم، ياك شتي ثلاثة الأشقاء وهادي، وخلاوهم تا شدوهم بخناشيهم ب les produits ديال بداكشي اللي ديال الانفجار بكل شيء. يعني تحياتي ليهم. وحاجه اخرى باش تعرفوا الامن عندنا راه ماشي، راه الانتربول دابا كاين في 2025، يعني المكتب ديال الانتربول راه كاين هنا في المغرب في مراكش. يعني الاجتماعات ديال الدول، المشاكل ديال الدول، القرارات وهذه ديال الانتربول كيجيو هنا في مراكش فين كياخذوا يعني المكتب ديال الانتربول يعني شنو الانتربول؟ الانتربول يا البعره يا تريكت بوصبع. سمعوني نقول لكم واحد الكلمه، اي خائن غيبغي يمس الوطن والبلاد ديالنا راه ما كاين المشحاط. وراه خير دليل راه نتوما الجزائريين مؤخرا نتوما وشي شوية ديال المرتزقة ديال المخيمات العجاج ودوك ديال ومشيتو ياك كنتو درتو باغي ديروا اجتماع في السباليو في اسبانيا. السي عبد اللطيف الحموشي مشى مع اربعة الافراد ولا مع ستة الافراد، مشاو في الضوء مع امكم المشكل تم وجاو. واي يعني الامن عندنا راه ماشي، راه السي عبد اللطيف الحموشي راه رئيس، راه النائب رئيس الانتربول. الانتربول راه كنا نسمعوا بها في الافلام، ها هي حاليا الحمد لله، وهذا شرف لينا. بالاضافة ان الاوسمه الدوليه، يعني الاوسمه اللي في المستوى اللي خدا السي عبد اللطيف الحموشي، تحية ليه. يعني امن coupe ديال 2024 ديال قطر، كاس العالم، يعني بحال هذا الشكل. يعني رسالة لكم، اي واحد غيبغي يفكر، وهذه رسالة عاوتاني لهذوك اللي في كاس افريقيا اللي جاية ديال الامم، يعني اللي غادي تدخلوا مرحبا، ولكن راه ما تفكرش انك غير تنوي شي حاجة تمس البلاد. هاد النيه ديالك راه الامن غياخذوا في امك القرار في اسرع ما اسرع وقت. وقول لي مالك انت باقي الله نويتي باغي دير شي حاجه، انا راه كنهضر معك بالتاكيد. وخير دليل دخلوا للصفحه في فيسبوك، دير DGSN وراه غتعطيك الصفحة DGSN، abonner فيها، راه ديال المدير العام للامن الوطني، abonner فيها. وراه غتشوف الخدمة كيف دايرة والخدمة النقية اللي مشهود لها بالعالم. تحياتي لسي عبد اللطيف الحموشي، كنحبوك محمر لينا الوجه. عاش الملك والصحراء مغربية.